ما كان يوما مدينة هادئة على شاطئ البحيرة قرب الحدود الأمريكية صار اليوم ساحة مدمرة. قطار محمل بالنفط الخام المضغوط انزلق من أعلى التل وخرج عن مساره وانفجر. أول صور تنشر لوسط المدينة تظهر مشهدا تام الدمار. مبان كثيرة دمرت، منها منزل سيرج بارون وزوجته تيريز. 5 من جيراننا تأكد موتهم. مع استمرار الحرائق في بعض الأماكن لا يزال المحققون غير قادرين على الوصول إليها، والسؤال الأهم: أي خطأ أدى إلى هذا؟ الأمر المحير أن حريقا صغيرا اندلع على متن القطار وهو مركون في قرية نانت القريبة قبل تغيير نوبة العمال. أطفأ رجال الإطفاء الحريق، لكن بعد برهة قصيرة كان القطار مسرعا من أعلى التل باتجاه هذه البلدة. أحد الاحتمالات أن يكون رجال الإطفاء أغلقوا خطأ مكابح القطار ما سهل حركته. في هذه الأثناء تحاول السلطات تحديد هوية الجثث، وهناك شعور أن بعض الموتى لن يعرفوا أبدا. لم نعثر على أي مزيد من الجثث. طالبت السلطات ذوي المفقودين بتزويدها بأي من متعلقات المفقودين الشخصية التي تحمل عينات للحمض النووي لهم. هذه المدينة الهادئة تستعد لاستقبال المزيد من الأخبار السيئة في الأيام المقبلة.